بأدلك على شيء لو فعلته أحبك الله سبحانه وتعالى ولو كنت من أهل الذنوب والمعاصي. بس قبل ما نبدأ حاب أذكر بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. فمساهمتك بنشر هذا المقطع بإذن الله يكون صدقة جارية لي ولك. قال الله سبحانه وتعالى: إن الله يحب التوابين. من هم التوابين؟ هل اللي يتوبون مرة ومرتين ويجيهم تبلد كذا ويستمرون في الذنوب ما عاد يفكرون، أو اللي يتوبون مرة ومرتين و3 و10 و20 و30 وكل ما وقعوا في الذنب؟ توابين صيغة مبالغة، من كثرة التوبة، من كثرة ما يتوب فيقال عنه تواب، يعرف بهذه الصفة، وهي الصفة اللي مدح بها الله سبحانه وتعالى سيدنا سليمان عليه السلام عندما قال: نعم العبد إنه أواب. إنه أواب، رجاع، تواب، كل ما أذنب يتوب. وهذا ديدن المؤمن، كثير التوبة، كل ما وقع في الذنب يرجع يتوب. ومن هو التواب أصلا؟ التواب هو الشخص اللي يقع في الذنوب كثير. معقول الله يحب اللي يقع في الذنوب كثير؟ نعم، إذا كان يتوب منها، إذا كان كل ما وقع في الذنب تاب واستوفى شروط التوبة، فهنا يكون مع الأشخاص اللي يحبهم الله سبحانه وتعالى. وقال صلى الله عليه وسلم: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم وجاء بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لهم. يعني المعيار ما هو في الذنب، كلنا نذنب، من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط، لكن المعيار والمقياس في التوبة من الذنب. الوقوع في الذنب وارد جدا، لكن الفرق بين الاثنين أنه في واحد منهم يقع في الذنب ويستمر فيه، وفي واحد يأنب ضميره. والله سبحانه وتعالى أخبرنا بالحديث القدسي عن شخص كان دائما ما يقع في الذنب ويتردد عليه، لكنه بعد الذنب هذا كان يقول: ربي إني أذنبت فاغفر لي. قال في الحديث: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب فيغفر له، فيقع العبد في الذنب مرة أخرى فيقول: ربي إني أذنبت فاغفر لي، فيقول الله: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب فيغفر له، ثم يعود العبد ويقع في الذنب ثم يقول: ربي إني أذنبت فاغفر لي، فيقول الله: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب فيغفر له، ثم يقول: قد غفرت لعبدي فليفعل ما شاء. أي أنه إذا استمر في التوبة بعد كل ذنب واستوفى شروط التوبة أن الله سبحانه وتعالى يغفر له. فالله يحب التوابين الأوابين، نسأل الله أن يجعلنا وإياكم منهم. السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. طمنوني عليكم حبيباتي. انا خصيصا بديت لكم هذا المقطع في البداية لعل وعسى يكون لنا حسنه، وهكذا شوفوا نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على حبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، ندو كامل الاجر والحسنة ونذكروا بعضنا بعض لعل ربي سبحانه يكتبها لنا حسنات. اذا حبيبات قلبي جيت نشارك معكم اليوم كرتونة رمضان، واش زدت فيها واش قضيت، وشوفوا اللي حنوري لكم اللي حطيتهم في قفة رمضان واللي راح نديرهم الاستعمال اليومي. للامانة الاستعمال اليومي ما جبتش بزاف، كثرتها خرجت باش نقص القفه رمضان وتفتفت معها حويجات قليل جدا للاستعمال اليومي ولا قضياني. المهم هذا القضيان كامل راه طاح لي ب1,007,000. المهم للامانة parce que كنت شريت صابون سائل الغسيل الملابس، شريت flacon كبيرة تاع 10 لترات طاح يسمى غير هذيك ب100,000. ودوك نقول لكم كامل الاسعار، اقعدوا معايا. واللي كنتو جدد معايا حبيبات قلبي، نتمنى ان شاء الله ما تتبخلوش عليا وتدعموا بنت بلادكم، ديروا لي اشتراك وديروا لي j'aime حتى الفيديو، خليوا لي حتى ارائكم في قفة رمضان وين راكم واصلين نتوما فيها، كملتوها ما كملتوهاش. بالمناسبة انا راني دايرة budget spécialement غير للاجبان، راح نشريه ان شاء الله باذن الله كي يقرب رمضان، كيما يقعد غير هذيك السمانه 15 يوم نروح نشري الاجبان هكذا باش نتهنى منهم. راني دايرت لهم ميزانية وحدهم. شوفوا même والقضيان، اذا كنتو نتوما من الناس اللي ما يخرجوش بزاف ولا تقدروا تبحثوا غير ولادكم، ولا المهم الانسان الدري صغير هكذا اللي مولف يتنده لكم، ولا تقدروا تعمروا كرتونة رمضان بهذه الطريقة. طيح في يدك 20,000 روحي جيبيها مثلا اي حاجة تنقصيها، واش طاح في يدك تقدري تنقصي. هذه يا حبيباتي راح نبدا لكم بالمشتريات. وبالمناسبة تقدروا حتى من قضيانكم الشهري تبقاو تنقصوا. دوك تشوفوا معايا des astuces، على بالي بلي رايحين تستفادوا. شوفوا انا مرات هكذا السكر نشري بالكيلو، دي المرة قلت نشري هذه 5 كيلو، راهي شريتها ب 45، 5 كيلو ب 45، يسمى راني رابحه فيها 6000. وهذه للامانة راح نخليها لرمضان. راكم تعرفوا غير ذاك اللحم حلو راه ياكل لنا من 2 كيلو حتى 2 كيلو زيادة، parce que انا ندير تاع شهر complet، نطيب مرة نهار الاول تاع رمضان نبداه باللحم حلو وندير quantité اللي تشد لي شهر complet ان شاء الله. لا حيانا ربي وربي يجعلنا من صيامه لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا رب العالمين. المهم كنت شريت الديول هذوما كامل راح نديرهم في كرتونة رمضان. راني نجوز معاكم هكذا. قلت لهم حبيبات قلبي اللي تحب تعمر كرتونة رمضان تقدر غير بالحيله تعمريها، ماشي شرط غير كيما نقولوا خرجتي وقضيتي لها، واللي عنده علاه لا قادر ديري ميزانية معينة كي يلحق وقت رمضان تعرفي روحك ما تصرفيش دراهم، تروحي قباله تشريهم ديريهم هذوك خصيهم رمضان. اما اللي كيما نقولوا يقضي قضيان الشهر كيما هكذا رانا نقصوا. نقص ثاني deux paquets تاع فاميكو، انا للشهر راني قاضيه قضيت تاع فاميكو خلاص تكفيني، parce que انا باطا قهوة تكفيني في شهر. كنت شريت كذلك طوماطيش تاع الحارة، هذو كامل شوفوا لاني بديت لكم بهم من الاولى، هذوما كامل راح نديرهم من قفة رمضان، راني زايد خصصتهم القضياني رمضان ان شاء الله اللي كتب ربي. طوماطيش تاع الحارة تاع كيلو، هي normalement 800 غرام، غير حنا نقولوا كيلو. المهم تجي ناقصه على اللي تشري بالكيلو 17000 وهكذا. ها هي طوماطيش الحارة مكتوبة الحارة طوماط ب31000. كذلك هذا المعجون، معجون المشماش، انا كل ما نروح نشري في ال supérette لازم يكون حاضر معايا معجون المشماش، نستعمله بالبزاف. وهذه ال flacon خليتها هكا قلت لكم هذوما الاولى اللي بديت لكم بهم كامل حنديرهم في قفة رمضان. كي تبداو تنقصوا غير بالحويجه هاي نقصتوا على رواحكم قضيان كبير. شوفوا لي يقول لك علاه خلي الوقت ونشري، دوك كل انسان واش مخرج عليه طريقه. يا اختي الانسان كي يتبع طريقه وتخرج عليه، ماذا بك انت دوزانك يكونوا واجدينك في الدار، يكون موجده كرطونتك موجده قضيانك، تتهني من التخمام. تبقى لك حاجة قليله. شفتوا هذاك المصروف بزاف في رمضان ثاني راه يدير الضغط. كنت شريت هذا ال maïs ثاني راح نخليه هو والشامبينيون. راني نوري لكم حبيبات قلبي، واللي وصلتوا حتى هنا حبيباتي ما تنسونيش بالاشتراك الا كنتوا جدد، خليوا لي ال j'aime، خليوا لي رايكم، زيدونا في القائمة. انا جيت غير هكذا شوفوا نشارك معكم هذو من المشتريات، كذلك غير ثاني بالك شي حاجة تكونوا ناسيينها ولا كتبوها في القائمة كي تخرجوا تشروا، ولا حطوها في المشتريات تاعكم. كنت شريت ثاني هذا ال flan تاع كيلو هو 800 غرام ب35، في خرج عليا تاع خير مني نشري غير بهذيك الصغيرة تاع نص ريتله فيها زوج مغارف تاع حشا، انا تخرج عليا هذه خير بالميزان هكا كيلو ضربه واحدة. وكنت شريت ثاني كحليب لويا هذيك الصغيرة باش نخليها مرة اخرى غير للمعجنات اللي نديرهم مقبلات تاع رمضان، les cornets، les pizzas، mini pizza، حفايس هكا نحب نديرهم، les soufflés ولا كش حافصه ندير فيها كيما تعرفوا الحضارة هي الحليب بودغ راه محسن. وحده دارت كرتونة رمضان تقول لي وين راهي واصله، est-ce que كملتوا؟ على بالي كاينين بزاف شاطرات معنا راهم كملوا كرتونة رمضان، وانا الملح كيما تعرفوا كل ما نروح نقضي دائما نشري الملح بالزيادة. وبالمناسبة حبيباتي راني نقضي من ال supérette تاع زهره اللي جاية في المديه، جاية قدام دارنا. انا كل ما نروح لدارنا راني ن profiter، parce que بطبيعة الزوج الجزائري ما يخلينيش ندخل لاي supérette. كانت هذه supérette كبيرة بالبزاف جاية في طريق دارنا وين نسكن، إبا كل ما نروح نطلع للمديه نشري من ثم نقضي. جاية supérette كبيرة ناسها ثاني الله يبارك ما شاء الله، والاسعار تاعها ثاني الله يبارك ما شاء الله. دوك نهضر لكم على هذا السمن برومو 14000 للوحدة فيها 250 غرام. إبا des bons plans، راني ديت منها 6 للامانة، راني جبت منها زوج الامي، وزدت في كرتونة رمضان ريتلا تاع زيت. وبالمناسبة راني شريت انا ليا للدار للاستعمال اليومي تاع شهر ديسمبر ان شاء الله، 5 ريتلات زيت، وان شاء الله راح نزيد نفضل منها. المهم الاخرى تاع ريتلا نخليها مغلوقه، هذه نفتحها. واش فضلت منها للشهر الجاي كي نزيد نقضي قضيان الشهر ولا راني نزيدها في كرتونة رمضان باذن الله. هذه هي. شوفوا بالنسبة la vanille ثاني كنت شريت 15 وحده، راح نخلي منهم كرتونة رمضان اكيد، ونخلي كذلك للشهر القضيان الشهر. الملح ثاني راح نخبيه parce que عندي في الدار déjà عندي quantité مليحة. كنت شريت كذلك الديول، راني نقصت على روحي ثاني هذا الشهر زوج تاع ديول، ما يخسروا ما يصرى لهم والو. المهم هذو ما تاع ما نستعمل عادي، غير هذو الديول تاع ام وليد. حنا الديول 30 يوم 30 افطار لازم يكونوا الديول حاضرين، parce que الزوج ما ياكلش مع الشوربة الا الديول. هذوك المملحات ولا المقبلات نديرهم غير ليا ولبناتي. المهم كنت شريتهم je pense 10000 الوحدة. ودوك نجو للاستعمال اليومي تاع الشهر تاعي. كنت شريت الفرامج، ومالفا نشري فرماج تاع نابولي ولا ماركة اخرى هذيك الغوج، كنت نشريها تاع 2 كيلو يتسمى نستعملها. بصح دوكا ما حبيتش، خفتها تخسر لي كي نشريها كاع كبيرة. شريت غير هذه الصغيرة ب34 الف ولا 32 هكا، ماهيش غالية بزاف. هذه 800 غرام تاع نابولي. وشريت هذيك ال slice اللي نستعملها واللي نخليها خليها ان شاء الله رمضان ما تخسر ما والو، كي نقص منها غير شويه. وكنت شريت ثاني الاوراق tortilla، هذه la marque بزاف شابه هذه ولا الغوج، ننصحكم بها بشده، هايلة. دارت 36، فيها 10 حبات. وراني من ذاك كي تشيط لي منها شوية نخبي، وكي نشري هكا paquet جديد نجبد هذوك اللي مخبيتهم بالوحدة والزوج ونخبي جديدة باش نديرها في رمضان هكذا مقبلات. كنت شريت لهم ثاني pain de mie باش ندير لهم فيها المعجون. شريت ثاني grenadine لبناتي باش يديروهم مع الحليب، وشريت الحليب كونديا لبنتي الصغيره. قلت لكم هذو استعمالات تاع الشهر. وكذلك واش شريت حاجة واحدة اخرى نقول لكم في pain de mie. وشريت الحمص مطحون كارانتيطا، كيما نصيبش باش ندير لهم، بناتي يحبوا بزاف كارانتيطا مع الفرماج وكامل. و lentilles هذا نديرو بزاف ثاني الدار فيه يطيب. هذوك كذلك شريتهم غير بيدما غير للاستعمال الشهري، parce que انني حابة نشري رمضان ان شاء الله باذن الله لحيانا ربي توابل مغنيه. كنت شريت حق 10000 فلفل عكري، وشريت 10000 les épices تاع الدجاج. هذو الاستعمال قلت لكم غير اليومي. بيد ما شريت les épices تاع مغنيه، موالفه نستعملهم في رمضان، الله يبارك ما شاء الله بنه، وزيد الماكلة تجيبيهم بنينه. راني غير مع الزوج: وين تشري لي؟ وين تشري لي؟ قال لي مازال مازال. قلت له لا لا، ما تقوليش مازال، الدقيقة التالية يخدموه، بالك يخدموا لنا عيان، تبدا غير السلعة العيانه يمدوا فيها. شرينا على البكري باش يمدوا الناس سلعه شابه. ان شاء الله كي نشري le pack هذاك راني نشارككم معكم. وكنت بالمناسبة كذلك شريت صابون الملابس 10 ريتلات دار 99500. كنت شريت هذايا ثاني كذوما les torchons هذوما ولا تشبيلقات تاع الميده هكا الاطراف ربعه. هذه la première fois نشريهم هكذا، حبيت نجبد لكم وحده باش تشوفوها، وبين قوسين اش حنمدها للام تاعي، parce que قلت لها يماني شريت وراح نمد لك وحده منهم، لذاك جبدتها. ما الاخرى ولا راح نخبيها نديرها في السلة تاع كرتونة رمضان، نخليها رمضان ان شاء الله نستعملها، نشف عليها الماعن، نقطر عليها الماعن ال potager. وانايا للامانة اللي تاع ال potager ما نديرهاش للطابله، تاع الطابله وحدها تاع الماكله، وتاع ال potager وحدها هي وتاع ال cuisinière، ما نحبش نخلط. المهم شفتوها راهي شابه ما شاء الله، تقسميها غير على زوج، دايرت ب20000. هذه هي حبيباتي، وصلنا لاخر الفيديو. نتمنى تشاركوني نتوما كذلك ارائكم، اذا راكم دايرين كرتونة رمضان واش رايكم فيها، وين راكم واصلين، كملتوا يا الشاطرات ولا مازلتوا؟ وبالمناسبة لكم حبيبات قلبي، ما تنساونيش، ما تنساوش بنت بلادكم تدعموني بالاشتراك وال j'aime اذا كنتوا جدد. حبيباتي نقولكم منوريني في القناه، لا عندكم اي اراء خلوهم لي في التعليقات. وراني وريت لكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كتبتوا الحوايج اللي خاصينكم في القائمة تاع المواد الاساسية. هذه يا حبيباتي، ان شاء الله ربي يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا وربي يرزق كل واحد. مع السلامه، الى فيديو لاحق.